السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا واحد الفيديو، فيديو بسيط جدا. انا كنطلب خوتي المغاربة من هذا العام فصاعدا ما تشجعوا حتى فريق كيف ما بغى يكون النوع ديالو، ما تشجعوا حتى فريق، شي يكون فريق الرجاء لعب مع فريق من افريقيا، لعب مع فريق من اوروبا، لعب مع فريق من امريكا، من استراليا، شجعوا الرجاء كاملين. ولو تكون كتبغي الوداد، ولو تكون كتبغي الكاك، ولو تكون كتبغي الجيش، ولو تكون كتبغي اتحاد طنجة، ولو تكون كتبغي نهضة بركان، شجع الفريق المغربي، شجع المنتخب المغربي. يكونوا لاعبين جوج منتخبات كيف ما بغى يكون النوع ديالهم، ماشي من بلادنا، ما تفرجوش فيهم. باش نقول لكم واحد القضية اخرى، ديروا اتحدوا المغاربة، اتحدوا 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 على اي واحد كيمس الكرامة ديال بلادكم، كيمس المؤسسات ديال بلادكم، كيمس السيادة ديال بلادكم، وكيمس الشخص ديال الملك ديالنا العظيم. نتحدوا عليه، نحاربوه بشتى الطرق، ومنها beIN Sport. beIN Sport المغاربة ضربوا عليها ضربه ديال الله الله، نحاولوا نطيحوها من المغرب. شي ولو يكون في انسان كاع كيشري داك ال décodeur ب 700 درهم، 600 درهم، ولا 800 درهم، ولا 1000 درهم، ولا 1500 درهم، يشري Canal Plus ب 2000 درهم، 2500 درهم، وما يشريش هذاك ال décodeur ديال 1000 درهم، 1500 درهم. ضربوا عليه في مره. شتي نسمعوا الكره ب l'anglais، ما سمعوش بالعربيه. سمعوا الكره ب l'anglais وما نسمعوهاش بالعربيه، لان هاد الغوغائيين، هاد العرب، الاغلبية ديالهم ما عدا الاماراتيين، الى ان يقول الله العكس. لحد الان كنسمعوهم كيشجعونا، الى ان يقول الله العكس في يوم ما، الله اعلم، حيت ما بقيناش كنتيقوا. الله يرحم بها الوالدين، اتحدوا المغاربه، اتحدوا مع خوتكم، اتحدوا، لان راه كما تكالبوا علينا في ايامات الاندلس العرب كاملين وخلاونا كنطاكيو راسنا، كنتحاربوا راسنا، كنضربوا على بلادنا راسنا، كيموتوا منا الالوف ديال الالوف. ما عمرنا قلنا حنا عندنا الشهداء، حنا عندنا الشواكر، حنا عندنا ما عرف شنو، حنا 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 حنا، وتكالبوا علينا من الجزائر الى اقصى الشرق. donc اتحدوا المغاربه.